انا ولدي مشيت عملت له قرض، عملت له ب7 ملايين قرض. ها هي قرض عملت، هي عملت قرض، وكل شهر ندفع في 308 الاف باش نحرقه انا مريض. اي باش نحرق ولدي. انا نصب في ال chimio، بوه عامل عملية على القلب، مازال كي حرق رجعوه. علاش رجعوه؟ خاطر ما لقاش خدمة لهنا. ولدي عمره 25 سنه، الاخر 24 سنه، يخدموا فيهم بالمعارف. توا اللي يتفرج فيك، سامحني، اغلب العباد باش يهاجموك، باش يقولوا لك معناتها كيفاش توصل ام ترمي كبدتها للموت بيديها. سامحني، كي يقولوا حرقه راهو 80% باش يوصل ولا ما باش يوصل. يموت هنا ما خير ولا يموت لي في الحبس، ما خير ولا يموت في الحبس. توا سامحني، الحرقة ماهيش حل. سامحني، توا واحد نجم في والله بلاد يموت في يقعد البحر واحد ولا يمشي يموت خير ما يمشي هنا. برا يتمرن. والله يموت في البحر وخليني انا مشوية مشويه. والله والله هاكم وصلوا، هاكم وصلوا، خاطر ضمانة الله، اللي يمشي في ضمانة ربي ويوصلوا. هني انا تو نخدم عليهم، يعلم بيا ربي، نخدم ليل ونهار. الراجل مشقوق عامل عملية على القلب، كان تاكسي 30 سنة يخدم تاكسي، ما عندوش حق تاكسي. وين ثلاثة في العيلة، دار حموية نسكن فيها. علاش عملنا ربي هكا؟ أني نخدم ليل ونهار. تو انا روحت من سكرة نسلت الديار باش نقاوم اولادي. ها خدمت 9 سنين في بندا في خرجوني، كل مقاول يخرجني ما رسمنيش. وينو الحق؟ انا كان نلقاها الحرقة نحرقها، اقسمت بالله نحرق، اقسمت بالله. حرقه تحت. والله نحرق ورس ولدي ورس معزك، اقسمت بالله نحرق. والله يا نلقى حرقه ما نحرق، نمشي لبلاد اليهود غاديك يحنوا علينا ويسقفوا علينا، ولا نحن المسلمين قتلنا بعضنا هك. وينو الرئيس؟ وينو الرئيس اللي خلى المرأة هكا تسند ليل ونهار ولادها ضايعين؟ وينو؟ اه لا عنا سكر، لا عنا فرينة، لا عنا حتى شيء. وين نسلف نسلف نخدم الحراير باش نحرق اولادي، حرقهم ويوصلوا في ضمانة ربي، يوصلوا. كان وصلوا وصلوا، كان ما تو انت تقول لي نخدم الخدمة الكل ونعمل المستحيل باش نحرق اولادي، باهي باش نمشي غاديك نلقاها جنة الموعوده تستنى فيه. والله ماشي جنه. والله يخدمش حتى المرأة، ما يخدم لهنا ما يلقاهاش المرأة، غاديك يلقاها المرأة، والله يلقاها المرأة. غاديك يحنوا على بعضهم، نحن ما نحنوش على بعضنا. كان لقيت عربي يربح راه ربح من عند يهودي. خليه يمشي يفرهد امه ويرى يفرهد ابوه. تعبت انا. يعني فرهدها ميمه بالحرام. باهي يفرهدها بالحلال. وين؟ انا ما لقيناش الحلال نحن. انا راني نخدم ليل ونهار بالحلال، ما خلطتش بالحلال. نخدم ب40,000، ما خلطتش بالحلال. ضوء، ماء، دواء. انا ما لقيتش دوايه، دوايه ما لقيتوش لا في صالح عزيز لا لقيته في العمران. انا توا عندي شهرين نمشي بلا دواء. كانت شوفتني توا الشيء اللي من جنبي تقول لي يعطيك الصبر. وين الاخوة اللي باش يتحل؟